اجي قول لي شنو نقولوا قبل ما نمشيو l'école؟ بسم الله الذي لا يضر مع اسمه. اجي قول لي شنو نقولوا قبل ما نمشيو l'école؟ بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله يا رب. توكلت. توكلت على الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. جزاك الله خيرا، احسنت. يلا وانتي؟ بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله توكلت على الله، اللهم اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يلا. اللهم إني أعوذ بك من أن أضل أو ضل أو أزل أو زل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. هيا بينا، جزاك الله خير. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. بديت لكم هذا الفيديو بهذا المقطع هذا، غنقول لكم علاش. ما شاء الله. المهم البنات، بغيت نشارك معكم هاد المقاطع هادو. شوفوا، انا قناتي اولا عادي الله باديه صغيرة، وانا ما عمرني ما بينت وجهي وما عارفينيش شكون. donc انا في هاد القناة هادي ما كنبغي نبان حتى على شي حد، وما باغية نبين راسي حتى لشي حد. بالعكس، بما انني وليت كنشوف اولا ولينا كنشوفوا بزاف ديال الحوايج اللي خايبين في ال social media اولا في يوتيوب اولا في، المهم كثر العقوق، كثروا des vidéos خايبين كثروا. فحاولت انني دابا نبقى ن partager بعدا شي حوايج زوينين الامهات اللي غادي يتنفعوا بهم واللي غادي يفيدوهم. اول حاجة البنات، راه كنوكلوا وليداتنا وكنشربوهم وكنقريوهم وكنبغيو يكونوا في اعلى المراتب، مزيان، ولكن حتى داك الجانب الديني البنات ما تغفلوش عليه. علموا وليداتكم دعاء، علموهم آية، علموهم حديث، علموهم اي حاجة هكا باش وليداتنا نغديوهم في الماكلة ونغديوهم حتى في الحوايج الروحانيات لانها مهمة. المهم اليوم، بغيت غير ندوز هاد ال message هذا، وكذلك هكا علموهم العطاء حيت فرحوا مع المشيشه بزاف. دابا ندوزو للفيديو ديالنا. كان ديما كانت عندي الروينه في الدار، ديما، داري ما منظماش، ديما خاصني اللي درتو اليوم نعاود له غدا، وكنحس براسي عييت، كتحسي براسك الطاقة ديالك سالات. اللي بغيت نشارك معكم اليوم هو ال programme ديالي اللي دايرته انا ديال التنظيف، واللي الصراحة، والله العظيم الا نفعني بزاف ونقص عليا تماره. ال programme كما شفتوه راه déjà مكتوب في الورقة، عندك كل نهار كديري فيها حاجة، و en même temps ما كتعيايش، كديري كل نهار حاجة ودارك تبقى ديما نقية. بالنسبة لشي حوايج اللي كديريهم كل نهار راه شفتوهم، ديال انك تقادي ليلي، ديال انك المهم حويجات اللي كيداروا كل نهار راكو عارفين. وكاين حويجات اللي كيداروا، مرة في السيمانة، هما هادو اللي كنديرهم انا دابا. وال défaut اللي كنديرو حنا هو اننا كنخليو الحوايج كتكاثر علينا، وحتى كنجيو دقه وحده وكنديرو كلشي في مرة. وهي لا، هاد النهار عندي، تنظيف المرايات والسراج وداكشي، ف تقريبا عندي غير التنظيف، وندوز l'aspirateur هكا على الارض باش نعاود الجفاف باش هكا تبقى الدار نقية. وحتى الجفاف ما كنعاودش به كل نهار، بحال مثلا الاثنين كنعاود بالجفاف، الثلاث لا، ولا ربع، نهار بنهار كتبقى الدنيا نقية. وبطبيعة الحال الدراري كيخليو صبيبطاتهم عند الباب من كيدخلوا للدار، كيحيدوهم هما اول حاجة وكيلبسوا النعيلات ديال الدار، هكا كتبقى الدار نقية. وزائد l'aspirateur كتجر الغبرة. l'aspirateur البنات كتنفع بزاف، حتى اللي ما عندهاش تحاول انها تاخذها لانها غادي تنفعك بزاف وغتنقص عليك تماره. صافي هنايا راه مسحت السراجم هكا، دوزت عليهم. وحتى les produits ديال الزاج البنات راه كينفعوا بزاف بحال هكا. دابا هاد اجاكس، حيت انا جربت les produits هكا ديال الزاج وداكشي، اجاكس كيبقى هو ال top، حيت، ما كتعاوديش موراه، كديري مرة واحدة كتمسحي داكشي صافي هانتي، ولاو، المراية ديالك اولا السريجمات ديالك، زوينين. المهم انا راه غادي يبان لكم مضبب من سميتو، غنمسحو ان شاء الله ونمسح السريجمات كاملين ديال الدار. ثاني حاجة اللي بغيت نشير لها، شوفوا راه غتلقاو ما عرفتش واش باين ولا لا، زليج في السرجم. ديما كنبغي ندير زليج في السرجم هكا باش نمسحو، باش ما نخويش الماء على الجيران اللي تحت مني ولا شي حاجة، هكا باش نكون à l'aise. كما قلت لكم ها هما nettoyer les miroirs، يعني نقي المرايات والزاج وداكشي، ها هني درتها، ون aspirer le sol. دابا شنو كندير، كنوريكم ال programme ديال نهار الاثنين وكنخدموا معكم هكا باش تعرفوا شنو كندير. بهذه الطريقة البنات غتلقاو راسكم انكم بمجهود اقل. شوفوا l'aspirateur البنات، انتم كت aspirer يو بلا ما كتحنيو، وانت واقفة على ظهرك مزيان مستقيم وكتقادي ال tapis ديالك، وراها كتخرج شي غبرة قسما بالله الا واخا ديري، واخا تنفضيها، واخا ديري زعما الشطابه تشطبي بها ولا شي حاجة، ولكن راه ماشي بحال l'aspirateur. زائد ان l'aspirateur داكشي كامل اللي كتشطبولك كيبقى فيها وكترميه هكا في ال poubelle وداكشي، عزكم الله. فما كي ما فيهاش تماره، وعاد ما كتطلعلكش الخمله، عكس الشطابه اللي استعملناها كثيرا. وفي التالي فاش كتجربي l'aspirateur كتحسي بقيمة زعما l'aspirateur وداكشي. صافي هادشي اللي كاين. المهم البنات، شكون اللي بحالي فين ما كتنوض تخدم ولا دير شي حاجة، وليداتها خاصهم ضروري الروينه. راه ما تشوفوش الفيديو هكا، راه بيتهم واحد بيتهم كتجمع ما عرفت شحال من مرة في النهار، ولكن راه الدار اللي كتكون مجموعة وفيها وليدات صغار، عرفوا ان دوك الوليدات راه ما عايشينش. مازال دابا الصالون كيبقى نقي حيت ما كيدخل له حد، بلاصة الماكلة كتبقى زعما ملي ما كنكونوش كاينين فيها ولا كتبقى مجموعة، ولكن بيتهم راه يقدروا مثلا يجبدوا لك غير اللعبة، قال لهم راسهم لعبوا بها، يشدوها ويحطوها، حيت باغي يكتشف واحد الحاجة، باغي يجبدها، باغي يلعب بها، قنط منها بالزربه، صافي يحيدها لك. المهم هنا سالينا l'aspirateur، aspirer نا le sol، وندوزو باش نعاودو الارض ديالنا باش تولي زوينة. المهم بالنسبة لنهار الاثنين البنات ما ديروش عليا، حيت كنحاول ما امكن انني ما يبانوش رجليا، ما نبان، يعني نحاول انني نعطي الفكرة بطريقة زوينة، فعذروني الا كانت شي حاجة ما هياش في الفيديو. كنتمنى ان فيديوهاتي يكونوا عند حسن الظن ديالكم، وكنبغي نشكر بزاف البنات اللي متبعيني من المغرب، من الجزائريات، من مصر، حتى هي متابعين بزاف عندي من مصر، فشكرا لكم بزاف، ومن فرنسا، من الاسبان، من بزاف ديال الدول. اي واحد خدا من وقته وتفرج فيا كنبغي نشكرو بزاف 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 بزاف. شكرا لكم، ونتمنى ان شاء الله نكون عند حسن الظن ديالكم، وعافاكم ما تبخلوش عليا باشتراككم، واللي مشتركات partager القناة مع الناس اللي كتعرف هكا باش القناة تكبر ان شاء الله، وانا نتشجع باش نزيد فيديوهات اخرين حسن وحسن، ونصلح من الجودة ديال الفيديوهات ديالي. هاد اوني هذا البنات دابا عندي نظف تنظيف عميق ديال الدوش. الدوش كيكون فيه تنظيف عميق نهار الاثنين فقط، اما الايام الاخرى كدوزوا عليه تدويزه خفيفة، وها نتوما ساليتو. هادشي اللي كاين. اوني produit اللي زوين بزاف. زائد البنات انه ماشي غير منظف ولكن مطهر، يعني désinfectant، كيعقم لك الدوش. بالنسبة ليامات الاخرين قلت لكم راه كناخذ les lingettes les antibactéries، كنمسح بهم كنقاد بهم، كيبقى الدوش نقي وزوين وكل شيء. رديت الطابيات من بعد ما نشفت الدوش ديالي، رجعت الطابيات، غادي نغسل هنايا هاد لافابو هذا، وهانتم معايا باش ندوزو l'étape الجاية. ودائما البنات مع اوني، استعملت اوني في الدوش معقم عفوا، وغادي نستعمل هاد اوني اللي ديال اللي كنت déjà شاركت معكم في واحد الفيديو ديال هكا ديال الكوزينة وداكشي. المهم الروبيني درتو فيه عرفتو رجع جديد. شوفوا راه كان راه شفتوا الفرق بينها في الاول كي كان داير مضبب، شوفوا فاش مسحتو بها ها نتوما ولا بحال يلاه تركب جديد. هي شوفوا الدار بداتها كلها جديدة، زعما مازال جديدة، ولكن هذاك بقوة الماء وداكشي لونها مشى، درتو بلا مجهود بلا والو، ولا زوين ولا مزيان. هادشي اللي كاين صافي. المهم غادي نرجع كل حاجة بلاصتها هكا في الدوش، وصافي غادي نكون ساليت. باقي لي حاجة وحده هي انني نشونجي les serviettes هكا من الحمام، من الدوش، من هذا. انا déjà حاطه في l'étagère ديال الدوش، الا شفتوا الفيديو ديال راه شاركت معكم التغيير اللي درت في الحمام، راه دايرة étagère حاطه فيه الفوطات، يعني ملي كنبغي نبدل كنهز فوطه من الفوطات اللي حاطاهم déjà وكنبدل بها. غير انا بغيتكم تركزوا اكثر على ال programme، يعني كل وحده دير programme ديالها، شدي ورقة وكتبي فيها الاثنين، ثلاثه، الاربع وديري programme، sinon تبعي الورقة اللي عندي انا. والا كنتم مهتمين غادي نخليها لكم في المنتدى ان شاء الله الصورة هكا، بغيتو تخلوها في التليفون ديالكم اولا سكرينيو الصورة هكا من الفيديو. المهم اللي بغيتو خليوها لي في التعليقات، الا كنتم مهتمين بالورقة نصورها ونخليها لكم في المنتدى هكا، تخليوها في ال portable ديالكم هكا يبقى يبان لكم ال ménage ساهل. وان شاء الله من بعد نشارك معكم حويجات اخرين. هنا عندي انني نشونجي les serviettes، حيدت هذه الصغيرة اللي كنت دايراها ودرت الاخرى هذه الكبيرة صافي. وهادشي اللي كاين. المهم ها هو الدوش، التنظيف العميق ديال الدوش ساليتو كما كتشوفوا معايا هكا. هذيك ديال les brosses à dents الا جابوها شي مرة في بيم وكانوا عندكم وليدات غير خذوها، راه زوينة بزاف. وهادشي اللي كاين. كان هذه هي من بعد ما جمعت ال salle de bain، وهادشي اللي كاين. غادي ندوزو لمرحلة زعما كملنا كلشي. ف كان هادشي، هذا هو الفيديو عفوا كامل. المهم كانت هذه هي الورقة ديال داكشي اللي درت. كملت نيطويت les toilettes، شونجيت les serviettes، nettoyage rapide ديال salle de bain. ما درتوش هاد النهار حيت كان عندي nettoyage ديال salle de bain زعما الكبير كاع. كانت هذا هي الخدمة ديال اليوم. ومهم شتو ديال chaque jour هي اللي كنديروها دائما، كتخرجي ال poubelle اولا كيخرجها مول الدار. المهم الحوايج العاديين. كنشكركم بزاف انكم تبعتوا الفيديو ديالي حتى لهنا، شكرا لكم بزاف، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. بسلامه عليكم.